واش الامتنان هو السر الحقيقي ديال السعادة؟ مرحبا بك في الحلقة 29 من 30 يوم de gratitude à la marocaine. شكرا challenge. كنضيعوا الوقت كامل كنجريو من مورا داكشي اللي ما عندناش، وباغيين ديما اكثر وكنتمناو ديما حسن، ولكن امتى غنوقفوا باش نقولوا شكرا؟ ماشي غير على الحوايج الكبار، ولكن حتى على هذوك التفاصيل اللي كنعتبروهم عاديين، بحال الا عندك سقف يحميك، ولا كليتي ماكله سخونه، ولا وصلك message من شي واحد عزيز عليك، ولا فقتي وحضرتي لشميشه زوينة ونهار جديد. الامتنان ماشي غير كلمه، راه طريقه باش كتشوف الحياه، mindset. ما كيعنيش انك كتجاهل المشاكل ولا كتبدا تضحك بلا سبب، ولكن كيعني انك كتبدل النظرية ديالك للحوايج، كتبدا تشوف الحوايج autrement، وتفهم ان بعض المرات في الاوقات الصعيبه كاين ديما شي حاجة تستاهل الشكر. واحسن حاجة هي كل ما شكرتي كل ما عطاتك الحياة اسباب اكثر باش تكون ممتن. راها عقلية و mindset هي اللي كتحول لك كل شيء. اجي معايا دابا، خذ 10 ديال الثواني وقول الحمد لله على شي حاجة نتايا ممتن ليها.